مرحبا أحبابنا من أكلات لبنان. نحن بفصل الشتاء، ومثل ما بتعرفوا بفصل الشتاء بتكتر النزلات البردية والجريب وهالأمراض هيدي من وراء برودة الطقس. منشان هيك اليوم بدنا نشوف طريقة تحضير شاي مكثف مفيد جدا ومعالج للسعال وللنزلات البردية والجريب وهيك قصص. خلينا نشوف كيف بدنا نحضر الشاي، علاج طبيعي بالبيت بدل ما ناخد الأدوية اللي كلياتها مواد كيميائية وتركيبات كيميائية وشغلات وقصص، يعني بتنفعنا لشي وبتضربنا من ميلة تانية. فخلينا نرجع للطبيعة. شاي مكثف بدون شاي لذيذ جدا وفعال جدا ومعالج للنزلات البردية. عندي 3 حبات ليمون وليمونتين حامض وقطعة زنجبيل وحبة جريب فروت. بدي اغسلهم وبرجع لكم بعد شوي احبابي، تابعوني. اكيد احبابنا بدي نظفهم كتير منيح بهالطريقة، افركهم بايدي كلهم. احبابنا انا غسلت الليمون. نحن بتعرفوا بموسم الحمضيات، نحن بالشتوية سبحان الله مثل كأنه ربنا عطينا العلاج بموسمه. نحن بتكتر عنا بالشتوية الحمضيات. جهزت بريق من بعد ما غسلت الليمونات اللي عندي كتير منيح. اللي بدي اعمله بقشرهم هني وبقشرهم، انا مشان هيك غسلتهم. بدي اقطعهم مثل ما بدنا، نحن بنقطعهم مكعبات، بنقطعهم شرحات مثل ما بدنا، بنقطع وبنحط بالبريق اللي عنا بهالطريقة هيدي هني وبقشرهم. هيدا الشراب كتير مفيد وبنفس الوقت كتير لذيذ، بنصحكم تجربوه. انا بستعمله لعيلتي بالشتوية في حال الجريب والمرض والنزلات البردية والسعلة. معالج كتير قوي للسعال بهالطريقة هيدي. الجريب فروت كمان مثلها. رح امشي بالشرحات وحط بالبريق اللي عندي. هذا البريق اللي عندي كبير، اما الزنجبيل فبدي قشرها وابرشها لحتى لي اخد منها اكبر كمية عصارة وفايدة، او بقشرها وبعملها شرحات، بس البرش بيعطيني نتيجة افضل. راح اقشر قطعة الزنجبيل اللي عندي بهالطريقة هيدي. مثل ما قلت لكم هلا بس تجربوه ان شاء الله بدها تطلع ريحة كتير حلوة، ريحة الليمون بالبيت وريحة الزنجبيل وريحة الحامض، كلها روائح كتير حلوة ومعطرة. بنفس الوقت حناخد الفوايد لغايتنا يلي هي علاج الجريب او الوقاية. على صحة السلامة بنصحكم تساووا هيدا العصير. رح ابرش الزنجبيل بهالطريقة مثل ما شايفين. بدنا ننتبه كتير منيح على ايدنا مشان ما نجرح ايدنا احبابنا بتأني بس تصير الحبة على اخرها. نحن بنعرف انه الزنجبيل مذكور بالقرآن وهو كتير مفيد كمان، مش بس مشان النزلات البردية، مشان القلب، شرايين القلب، مفتح لشرايين القلب. في فوائد عديدة الزنجبيل، وبنفس الوقت طعمه لاذع بس كتير فيه فوائد. فرح احط هدول الزنجبيل المبروش فوق
الليمون اللي قطعته، وخلينا نشوف شو بدنا نعمل بعد سوا. احبابنا اللي بدي اعمله، انا بدي اغمر البريق اللي عندي بالمي مثل ما انا شايفين، وولع الغاز عليهم مثل ما انا شايفين. انا غمرت المكونات كلها بالمي وولعت الغاز عليهم. هلا بدي اغطي البريق اللي عندي وخليهم يغلوا. تابعوني احبابي. احبابنا بدي طل على الشاي اللي عندي مثل ما شايفين، قربت المي تغلي. بس تغلي المي بدي خفف النار على الاخر لاحصل على افضل نتيجة. بدي المكونات كلياتها تتكثف بالمي اللي ضفته. برجع لكم بعد شوي احبابنا، تابعوني. مثل ما شايفين احبابنا عم يتكتكوا على مهلهم. رح خليهم يغلوا لحتى يتكثفوا عندي لاخد مثل ما حكينا افضل نتيجة. احبابنا بدنا نضل على الشاي اللي عنا بعدهم عم يغلوا. ريحتهم بتشق القلب، ريحة الزنجبيل والحامض والليمون والجريب فروت، ريحة ما شاء الله غير شكل. انا بدي خليهم يستمروا بالغليان لحتى لي يخسر نص كمية المي اللي عندي. رح ارجع غطيهم وانتظر عليهم. تابعوني احبابي. احبابنا بدنا نطل على الشاي اللي عم نحضره مثل ما شايفين. بخر قسم كبير من المي والشاي صار جاهز للشرب. خلينا نشوف كيف بدنا نسكبه، شو بدنا نضيف له بعد لنحصل على علاج طبيعي مجرب احبابنا. تابعوني لنشوف شو بدنا نضيف له بعد سوا. احبابنا الشاي صار خالص عندي، ومثل ما شايفين فقد الكتير من المي تاعته. غليناه كتير ليتكثف عنا. طالع لونه رائع والريحة عافية بالبيت رائعة احبابنا. اكيد بس نسكبه بالكباية بفنجان الشاي بدنا نحط نصفاية منشان ما ينزل عنا من بذر او لب الليمون. ولتكمل عنا الوصفة صحيا بدنا نحلي هيدا الشاي بالعسل الطبيعي اللي هو كمان فيه فوائد عديدة. رسولنا الكريم قال عليكم بالشفاءين القرآن والعسل. حنحليه بملعقة عسل. انا بعتبره هيدا علاج طبيعي بالبيت. فينا نضيف سكر بس بفضل العسل بما انه نحنا عم نساوي شاي صحي للعلاج الطبيعي بالبيت ومجرب احبابنا. العسل بنعرف كلنا فوائده لشغلات كتير، للكبد وللقلب، وبينزل الكوليسترول. كمان كتير منيح للحساسية وبيعالج امراض الحلق والانفلونزا والجريب. شراب لذيذ جدا احبابنا. وفي حطينا الزنجبيل كمان فيه فوائد عديدة، والليمون والحمضيات اللي حطيناها، يعني فوائد كلها على بعضها غير شكل. احبابنا هيدا الشاي بدون شاي المكثف اللي عملناه سهل التحضير ومن المتوافر بالبيت. شراب مفيد جدا جدا ولذيذ جدا وكله طبيعي. اعتمدوه لحتى تعالجوا نفسكم واولادكم وعائلتكم من الجريب والنزلات البردية والامراض الصدرية. مفيد جدا للمحتوى اللي حطيناه فيه من زنجبيل لليمون لعسل. جربوا هالشراب احبابنا، كتير مفيد ومجرب. واذا حبيتوا الطريقة ما تنسوني باللايك والشير والسبسكرايب. والف صحة من اكلات لبنان.